صار لي ما سمعت هالكلمة. بتعرف شو يعني كلمة خرعتيني؟ اه. خرعتيني. يعني رعبتيني يمكن، مو؟ إيه. رعبتيني، ايه. لك في منهم بيقولوا لك جفلتني، في رعبتني. ايه، لك في حدا كتب لي قال لي شو الفستان؟ قمت قلت مو هن بيعملوا علينا محقق اذا نمنا كثير او غبنا او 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 ايه ايه، سوف يندمون. ايش عملت؟ وقفت هيك شوف، قلت لها شلون يعني ما بتعرف؟ شلون؟ لا بدي اعرف وين كنتي غايبة، وانا من 5 ايام مدري اسبوع نزلت لهم صور لفساتين. أيوة. لوين كنتي غايبة؟ شو عم تعملي؟ ليش ما بتعرفي شو المناسبة؟ طولوا بالكم، عقوبة الصمت قربت. نزلت فيها رشا مدراك. عقوبة الصمت على حساب العيلة قربت، شايفين إذا بصمت ريتشو صمت قام قوم الدنيا يوم اللي صمت. شلون يعني ما بتعرف ليش ما ليش الفستان او ايش المناسبة؟ راح اصمت لحتى اصمت، طولوا بالكم. صمت مصاري شبك. ايه. صمت فلوس. دراهم. دراهم. دراهم يا ويلي يا ريتشو. هلا هون يا ويلي، الله يرزقنا عاد ما بنضيع تليفوناتنا انا وانت والله العظيم. لا على شو هنيك؟ شو هون؟ هون spicy مالك. هنيك من محل الفساتين. المهم انا تليفوناتي الاثنين معي، فشو عم بعمل؟ تليفوناتي وين بحطهم؟ على طبوعة القياس هيك مكان التعليق بحطهم. اما لقيت هذا التليفون عم طلع ريتشو اخده، وين ريتشو؟ استاذ ريتشو اجته مكالمة، طلع برا المحل وبرا وعم يعمل بالساحة هيك فتلة، وانا نكشت المحل على التليفون. بدور على التليفون واقول وين راح والدنيا كلها جراح. اما اخر شيء قال لي ايه حبيبي معي، قلت له انت من وين بتاخذ تليفوني يعني؟ قال شفتك نسيت، لا ما نسيته، اكلت همه انا وين ضاع، وين حطيته؟ التليفون الاسود. انت حبيبي شو العادة اللي فيك بس يجيك التليفون يا بيتفتر يا بيفتر بالبيت، يعني هون من الصالون للمطبخ للمكتب، يا بيفتر بالجنينه، يا اما اذا كنا بمول بجنني والله العظيم. بكره اذا بكون بمول او نازله تسوق اغراض للبيت او لغيره، اذا اجى اتصال ريتشو وانشغل ما بلاقي، بيكون بستاند مثلا شيء بسبب عند بس بالك انا ما عم جيب غراض، خليك جنبي. حبيبتي بركي في احاديث ما بصير، انت ايش بدك فيها؟ شباب عم نحكي زمان، شو بدك بهالشغلة؟ ليش انا بالتسوق بسمعك اذا كنت عم تحكي تليفون؟ ايه. والله والله ما بكون معه. عند التسوق بتسكر اذنها بس بتشوف بعيونها، حتى حاسه الشم. لا حبيبي بسمع بس الشيء اللي بدي اياه. لك لا بس انا من النوع هو بحب يتحرك، انا ما بحب اقعد، عرفتوا شو؟ مثلا اجاني اتصال ما فيني، اذا بدي ابعت voice بقوم على الكرسي. ما فيني انا وقاعد ابعت. يعني الحكي ما بيطلع معك انت وقاعد؟ ما بعرف اخذها عادي يعني، وبحكي هيك وبفتل، بضل بفتل وهيك. شو بعمل طيب حبيبتي؟ يلا. طيب تمام الساعة صاروا جاهزين. بتعرفي انه نحن صار يومين ما سهرنا منيح؟ عن جد صرنا يومين اليوم ما سهرنا، عم ننام طب تعبانين، وما انه اليوم فايقين من الساعة 6 الصبح، بس رغم هيك بما انه بكره عندنا التحضيرات، يعني مثلا بما انه امنت على الفستان وريحت جمالي، فبكرة رح نروح على الصالون نظبط الاظافير، نعمل refill للرموش، وريتشو رح يروح يظبط حلاقته كمان. يعني بكره تحضيرات، عرفتوا كيف؟ فيعني مريحين، فاليوم فينا نسهر. احلى شيء بيبعتوا لانوش ما تسهروا اذا ما خلصتوا مونتاج عشان تنزلوا الفيديو بكره. ايه حبيباتي تكرم عينكم والله ما في حدا بعت ما تسهر، خلصوا الفيديو مونتاج بكره مشان تنزلوه على اليوتيوب. إيه بطلنا خلص، بطلنا نقعد، خلص اطلعي تعي تعي منتج. عن جد يعني شوي بكره بكره على فكرة بكرة. عمل لهم من 6 الصبح. خلص ما بدكم فيديو بكره؟ بكره خلص tomorrow يجي فيديو ترتيب، بكره يجي ترتيب. الله وكيلك بيكون بالصدفة، سبحان الله، حظوظ حظوظ مسعودة، بتكون مسعودة هي. لك ماشي في هون انه ليش بتضلوا تردوا على هاي البنوتة ونحن حقنا ضايع. شو اسمها البنوتة؟ يمكن مريم؟ لا ولا والله مريم ولا ايه. مرام، شو اسمها؟ مرام مدري مريم. لك انا كمان بضل برد عليها بالصدفة والله. صدف يفضح عينك، ايش عم تعملي بدي؟ ايش عملتي لنا سحر مشان رد عليكي؟ صاروا يغاروا منا عندي انه ليش عم تردي. هلا في فينو القحطانية يمكن مرتين صرت ردد عليها انا، مزبوط. انا والله ما بحفظ كثير اسامي تبع. مرة يمكن رديت وهي الثانية يمكن لانه اسم علق فينو، ذكرتيني بالفينيتو هي تبع كنا نشرب سوري، كنت احبها لهيك اسمك قريب على الفينيتو. هي مثل الكولا يعني، كولا هي فينيتو بتجي طعمتها شو؟ مثل دواء السعلة. لا. شو بدي اوسع انت كمان؟ فما بستطعمتها، كنت احبها وانا وصغير، فاسمها فينو ذكرتني بالفينيتو، لهيك ما نسيت. ايه فينو، اسمها فينو القحطانية. Okay. عرفتي؟ يمكن سعودية على ما اعتقد. على عيني والله. فصدفة ست راسي، صدفة الله وكيلك صدفة. ما قصتني رديت عليكي كهنة، ها رديت عليكي. Okay يلا شوفوا هي وجاية على الطريق عم بتفصفص بزر، يا الله هي وماشية من المطبخ ما تروح تنام وناقصها 3 بزريات. صار لي يومين ما عم بس. لا ايه لا لازم تجيبي الشوال تحطيهم. جيبي الشوال هذا الكبير، عرفتي؟ بجيب لك وجيب لك ال10 كيلو مع بعض، جيبي حطي هون حبيبتي. ليش حط هلا انت هدول بكفوكي؟ مستحيل تعبيه مرتين بالسهرة. لا حبيبي لا، هذا منيح، هذا منيح كبير. حبيبتي صار لك يومين مالك سهرانة عم تقولي روحي جيبي الشوال حطيه جنبك هون، وجيبي سطل الزبالة، ما بقى تحطي صحن تحطي بقلبه بزر. بحسنا هذا ما بكفي، هذا ما بكفي يا حبيبتي. جيب لك سطل، جيب لك هذا السطل تبع المكتب سوا سوا نزلت راسي. انتو اكبر قدر الله. تعي يا حبيبتي تعي، حطي السطل مباشر، ادخل حاول برا قدام الفيلا حبيبتي، بجيبها لهون اول باول. ها؟ ايه طيب لا خلينا نجيب العيد ناكل قتله من عيش. ها؟ لانه اذا انطمزت والله ما والله لا تشبعني زن، لا تتذكر كل السوابق وتطالع لي اياهم كلهم عند اللي بدي انام. ايش في قصص سابقات؟ لا اللي مزعله فيهم ومراضيه بترجع بتذكرني فيهم مشان ارجع اراضيها. طلعوا طلعوا شايفين؟ عم قلت لكم انا حفظان مرتي، لهيك خلص حبيبتي كل ما بخلص انا بقوم بعبي لك بزر. Okay؟ كل البزريات يا حياتي انت. بتعرفوا انه ننوش امبارح تعبانة، اول مرة بتنام وهي قاعدة. والله كنت كثير تعبانة، والله كانت تعبانة علي. كوتشي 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 كوتشي. لا.